بعدكم تشوفوا la peau تاعي اليوم راهي تبان spéciale، ما رانيش دايرة فيلتر. علاش؟ Pourquoi ما رانيش دايرة filtre؟ Pourquoi y a pas de filtre ici؟ Parce que راني دايرة اليوم BB crème، زدت لها شوي قطرة anti-cernes، درت لها blush liquide، un petit rouge à lèvres، mascara. Mais سمحولي، بيولي لا مصباح وانا شاده السعلاني مريضه، سمحولي. باش شفتو مصباح ندير في story ما فقتوليش بلاني مريضه. No negative vibes، نمرض وحدي، كي نبرا نجي نقول لكم. ال BB crème هذه تاع بيولي عجب la folie. شوفوا مع الصيف والسخانه، انا لو كان ما يكونش عندي événement très important ولا خرجه ولا جو حنتصور ولا shooting، ما نديرش fond de teint. ندير fond de teint كي يكون حنتصور ولا نكون خارجه ولا عشاء ولا معروضة ولا باش ندير fond de teint، mais à part ça tous les jours ندير les BB.